السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم بغيت ندير الحلوه ديال الطويصات. كيجيو ممتازين وكيجيو بنان. انا غنعمرهم بكاوكاو، انما ماشي كاوكاو مهرمش وانما كاوكاو مطحون مليين، اولا اللوز كيبقى داكشي على حساب المتناول ديال الانسان. ندوزو المقادير ديال لاباط على بركة الله. عندي 2 بيضات كاملين درجة حرارة المطبخ، عندي 200 غرام ديال السكر كلاصي، عندي 300 غرام ديال الزبدة، عندي معلقة صغيرة ديال الفاني اولا ان ساشي فاني سكر فاني. عندي هنايا ما بين هنايا حاطه حدايا 700 غرام ديال الدقيق، وغنشوف واش غتدخل لي كامله او لا. وانتفاض الملح. على بركة الله غندوزو الطريقه ديال التحضير. اول حاجه كناخذوا الزبده اللي بدرجه حراره المطبخ، وكنزيد عليها واحد النتيفه ديال الملح، كنزيد عليها الفاني اولا سكر فاني ان ساشي، او سكر كلاصي اللي غربلناه بطبيعه الحال كيكون مغربل ديجا صافي. وكنحاول نخدم داكشي مزيان حتى نحصلوا على البوماد على شكل البوماد. من بعد ما كنخدموا الزبده والسكر والفاني والملح، كنزيد داك 2 بيضات اللي بدرجه حراره المطبخ، كنخدمهم مزيان صافي. ومن بعد كنضيف الدقيق بالتدريج. انا هنايا دخلت لي 600 غرام ديال الدقيق. حطيت حدايا 700 غرام، ولكن دخلت لي 600 غرام بالعبار. كنحاولوا نخدموا غير بصبيبعاتنا لان ما خصهاش تعجن تعلق، دونك خصها تخدمي بصبيبعات حتى كنحصلوا على لاباط صابلي. هنايا غندوزو للعقده لافاس عندنا 400 غرام ديال الكاوكاو اللي محمر ومطحون مليين، مع 150 غرام ديال السكر حبيبات كنطحنوهم بزوج. كنطحنوا الطحنه الاولى بوحدها كاوكاو بوحدو، ومن بعد كنزيدوا ديك 150 غرام ديال السكر وكنطحنوا كلشي. عندي معلقه كبيره ديال الزبده الحيوانيه بدرجه حراره المطبخ، عندي نص معلقه صغيره ديال المسكه الحره اللي عندي دائما كنوجدها على التاسع. دائما كنقول لكم كناخذ واحد 3 المعالق ديال السكر كلاصي، وكنزيد عليهم واحد 2 ساشي ديال المسكه الحره الاصليه، وواحد المعلقه صغيره ديال القرفه، ومعلقه كبيره ديال العسل صافي. والزهر، بالنسبه للزهر نسيت ما حطيته، كنعتذر. انا غادي نحطه من بعد ولكن نسيت ما حطيتوش في الاول. دخل لي الزهر، دخل لي 4 كاس ديال الزهر باش غنجمعوا العقده. كنضيف هنايا القرفه وكنزيد المسكه، وكنزيد العسل والزبده، وكنحاول نخدم هادشي مزيان. ومن بعد عاد كنجمع بالزهر. هادشي خصو يتخدم مزيان. عاد من بعد نزيدو الزهر، 4 كاس اللي دخلت لي ديال الزهر. ما نجريوهاش بزاف باش ما تطرطقناش في الفران، يعني من الاحسن انها تبقى قابطه راسها شي شويه صافي. كنعجن مزيان. في هاد الاثناء راه لاباط عندي كترتاح، يعني خصها ترتاح شي شويه في الثلاجه بيد ما صايبت العقده صافي. غنمشي لاباط ديالي غنطلقها ما بين 2 ديال البلاستيكات، وغناخذ هاد الليمول اولا هاد الطويصات هادو اللي عندهم الحفاره كيجيو زوينين. هادو طويصات اخرين عندي، يعني وريتكم فقط شكيلات اللي عندي. غناخذ هادو اللي فيهم الحفارات هما اللي غادي نخدم بهم اليوم. خديت القطعه اللي كبر من ديك الليمول هادوك، وغادي نقطعهم من الجهه العاديه ماشي الجهه اللي مسنه صافي. وغادي نلبسهم لديك ليمون لديك الطويصات غنلبسهم، والسمك ديالهم كيكون غلاط شي شويه ماشي رقاق، لان كنحاولوا نلبسوهم المول كيرقاقوا، يعني الا درناهم رقاق غادي تقطعوا لنا وغادي تبقى يبان لنا الطويصات. وكنحيدوا داك الفائض كله، كنحاولوا نثبتوا في القاع باش تشد لا فورم ديال الحفيره. نعاود معكم وحده اخرى وتشوفوا كيفاش كنلبسها، يعني ما كندفعش من التحت للفوق وانما كندفع من الفوق لتحت باش ما تقطعليش لاباط صافي. هكا غنمشي تنسالي الكميه ديال لاباط اللي عندي. كناخذ في هذا الاثناء هنايا راه الفران ديجا عندي كيسخن بعدا. ناخذ هنايا العقده، غناخذ واحد قياس معلقه صغيره اولا على حسب الطويصات اللي عندكم.
ماشي يعني كنكورو ولا شي حاجه، وانما غير كناخذو هكاك عشوائي وكنحطو. غناخذو القطعه اللي صغر من اللي قطعنا بها في الاول، ها نتوما كتشوفوا معايا اللي صغر منها اللي كتجي من موراها، حيت كيتباعوا هما في الطويصه وحده مور وحده. غناخذوهم وغادي نحاولوا يكونوا رقاق، السمك ديالهم يكون رقيق ماشي بحال اللي لبسنا في الاول الليمون، لان هذه كتحط. غناخذها وغنحاول نلبسها مزيان، نقادها على الفم ديال هاد الطويصات، ونحاول نلصقها مزيان ونضغط باش كتشد لا فورم ديالها وكتسد. كنحكموها في السدان. صافي هكا غادي نمشي حتى نسالي الكميه اللي عندي. بالنسبه للطياب هنايا انا ما غنطيبهاش هكا، وانما نطيبها على فمها، على قنقلبها كيف ما وريتكم. غطيب هكا ماشي هكا كيف ما محطوطه على الحفيره، لا هكا على وجهها. بعد ما كطيب كيذهب الوجه داك اللي حطينا عليها، عاد كنقلبوها على الحفيره وطيب عاوتاني من الجهه الاخرى، لان والفران ديال الغاز يعني العافيه دائما كتكون تحت منها ماشي فوق منها، باش الحراره كتوزع عليها كامله وما كتبقاش مدقصه من الداخل، يعني كتجي طايبه على حقها. صافي غنديموليوها من بعد ما كتبرد مزيان. وهنايا بعد ما تبرد غادي نزينوها بالشوكولا. بالنسبه للتزيين عندي هنايا شوكولا نوار اللي ذوبتها في الميكرو اوند، وعندي هنا شوكولا بالحليب، وداك الحبيبات حليوات حبيبات خديتهم في لو روج، ولي نوازيط اللي سبق لي حمرتهم وقشرتهم. هنايا ناخذ شوكولا نوار، نحاول نخلطها مزيان حيت انا درتها في الميكرو اوند، ممكن انكم ديروها في الباغ ماري. غناخذ الوجه ديالو اللي فيها الحفيره وغنحاول نغطسها مزيان ونفضها مزيان باش نحيد داك الفائض كله، اولا داك الزايد كله، الشوكولا اللي زايده غنحاول نفضها. و كما كتشوفوا معايا غناخذ نوازيط وحيده ونحطها في ديك الحفيره بهذا الشكل هذا. وغناخذ معكم وحده اخرى باش تشوفوا الطريقه. كنحاول نحطها ندخلها مزيان الشوكولا صافي، وكنهزها وكنفضها مزيان، كنحيدوا ديك الفائض كله هو بهذا الشكل هذا، ونزينو بالنوازيط. وبهكا غادي نمشي حتى غنسالي لا كونتيتي اللي عندي هنايا. من بعد ما ساليت غناخذ كورني ديال الشوكولا بالحليب وغندير خطيطات كيف ما كتشوف معايا بهذا الشكل هذا حتى غنسالي كلشي. ومن بعد ما ندير هاد الخطيطات غناخذ ديك الحبيبات حليوه، حبيبات على شكل حبيبات رقاق، غنزين بهم. انا عندي في لوغوج هما فيهم الالوان واشكال، يعني كيبقى داكشي اختياري. صافي كنزين بهكا، وها هي الحليوه ديالي واجده من بعد ما كتبرد، وبالصحه والراحه. بالنسبه للحلوه ديالي هي دي وجدات طويصات بالشوكولا اللي معمره بالعقده ديال الكاوكاو. نتوما كتشوفوا الشكل ديالها النهائي كيفاش كتجي زوينه بزاف. كتجي شكلا ومضمونا، يعني حتى المذاق كاين، كتجي بنينه. غنقول لكم، نتمنى تعجبكم، نتمنى تجربوها. الشكل ديالها من الداخل كيجي على هذا الشكل هذا. انا حليت لكم وحيده باش تشوفوها كيفاش كتجي العقده في الوسط ولا بات وداك النوازيط باش مزوقه وديك الحبيبات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الحلوه ديال اليوم. هذه البهله اللي صايبت البارح حتى هي كنتمنى تعجبكم حتى هي بصحتكم وراحتكم. الى عجبكم الى عجبتكم الحلوه او لا فيديو ديال اليوم، ما تنساوش تبارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. كنقول لكم بصحتكم وراحتكم، والتقانا ان شاء الله في وصفه جديده. تحيه طيبه من اختكم فاطمه الزهراء اليكم، خليتكم على خير، بسلام عليكم.